Donc bonjour à nouveau mes chers élèves de tronc commun. هذا الفيديو خاص بالتلاميذ ديال جدع مشترك علمي. من بعد الفيديو الاول والثاني فاش درنا لا بريباراسيون دو لا سورتي ودرنا الفيديو الثاني فيه لا براتيك يعني درتو في لو تيران لا براتيك في لا سورتي. الا مازال ما شفتيش هاد لي فيديو سير شوفوهم راه غادي تلقاو لي ليان في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. وفي هاد لا فيديو هادي غادي نشوفو ليكسبلوطاسيون ديال لي ريزولطا يعني غادي نشوفو تمارين غادي نشوفو اكزامبل ديال لي كورب اللي كنحصلوا عليهم ولي زانديس اللي كنحسبوهم مثلا لي كورب دو فريكونس لا دونسيتي ريلاتيف وكيفاش من هادوك لي زانديس كنحددوا لي كاركتيرستيك ديال لو ميليو. دونك اون كومونس. دونك فوالا غادي نشوفوا هاد لي دوكيومون هادو فاش عندنا لي تكنيك. دونك لي تكنيك كما قلت راه شفناهم في لا فيديو بريسيدونت. عندنا هنا اون فوري كيفاش كنختاروا لو ميليو. عندي واحد الفيديو كيفاش كنختار لو ميليو اللي خصو يكون هوموجين انديبوندون و ناتوريل. وعندي هنا لا تكنيك نيميرو 1 اللي هي لو كادرياج تكنيك دو كادرياج. فوالا لابليكاسيون راه كاينه في الفيديو الثاني فاش كاين براتيك. La page 18 عندنا comment choisir le milieu et toujours les techniques. La page 19 عندنا la suite ديال les techniques كيفاش نديرو لو relevé. بالنسبه لو relevé اللي درنا حنا في لا فيديو راه درنا ان relevé في ان milieu continental يعني في وسط. كنهضر دابا على لا تكنيك ديال لا ريبارتيسيون هوريزونتال دي فيجيتو اولا لا ريبارتيسيون هوريزونتال دي فيجيتو. راه ممكن نديروها في وسط اللي هو كونتينونتال قاري كما ممكن نديروها في وسط مائي. مثلا عندي هنا بحيره اولا اللاك سي لو لاك ديال سيدي بوغابا. Également, on peut l'effectuer sur un milieu aquatique totalement. يعني بلا ما ندخل لو كونتينون. وهنا كتشوفوا عندي لو لاك ديال سيدي بوغابا وكناخد غير لا بارتي ديال لو وعندي شويه من لو كونتينون. بنفس الطريقه كندير ان بيكي هنا وان بيكي هنا ا بي وكندير اون كورد وكنبقى غادي كنحسب لي فيجيتو وكنقيد الاسماء ديال هذوك لي فيجيتو اللي لقيت. لي تكنيك دو كونسيرفاسيون دونك هادو غتستخدموا بهم الا بغيتي ديروا مثلا هذا لي غبيي يعني ديروا لي زيرب واحد الا مطلوب منكم الاستاذ نورمالمون راه غادي يطلبوا لكم في لا كلاس ديروا هاد لي غبيي هذا هادو لي زيتاب ديال لا كونسيرفاسيون دي زيتر فيفون يعني كيفاش نحافظ على لي زيتر فيفون. دونك هادي ماشي مهمه بزاف بلا ما ندوزو فيها الوقت بزاف غنمشيو ديريكت ليكسبلوطاسيون ديال لي ريزولطا دو لا سورتي. دونك بالنسبه لا سورتي ديالنا قلنا on va commencer par l'exploitation des résultats ديال les végétaux ومن بعد غنديروا l'exploitation des résultats ديال les animaux. Donc بالنسبه l'exploitation statistique des végétaux on a exploitation des résultats obtenus au cours de la sortie écologique. اذا هاد les résultats اللي كاينين في هذا لو طابلو هذا هما اللي حصلنا عليهم في la sortie écologique. Il permet de déterminer les caractéristiques des végétaux et leur milieu. هذا هو الهدف. Le but هو déterminer les caractéristiques des végétaux et les caractéristiques du milieu. Donc le tableau باش خدمته وباش خدمنا في لا سورتي هو عنده هذا الشكل هذا. عندي لي سترات لي زيتاج سترات اربوريسون سترات اربوستيف سترات ايرباسي. هنا كنهضروا على واحد الوسط اللي هو غابوي اولا اون فوري. عندي لي زيسبيس اذا كنقيد لي زيسبيس لي نون لاتان الاسماء اللاتينيه ديال لي زيسبيس. وعندي لي رولوفي des relevés 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jusqu'à le relevé numéro 10. Lorsque j'ai l'espèce, je vais noter plus. يعني مثلا في le relevé 1 لقينا l'espèce 1 وما لقيناش l'espèce 2. ما لقيناش l'espèce 3, لقينا 4, 5, 6, etc. Plus ça veut dire il y a présence de l'espèce, moins il y a absence de l'espèce. كندير la même chose pour tous les relevés. Relevé numéro 2, relevé numéro 3, relevé numéro 4, etc., etc. Maintenant, ce que je vais faire, c'est je vais calculer des indices. إذا غادي نحسب واحد المعايير اللي غادي يعطيوني les caractéristiques اللي كنقلب عليهم ديال le milieu وديال les êtres vivants. Le premier, c'est abondance. L'abondance, شنو هي؟ Il exprime le nombre des êtres vivants de la même espèce par unité de surface. يعني هنا كنهضر على la même espèce. مثلا إلا خديت هاد الاسبيس هادي كنحسب شحال ديال لي زيسبيس اللي كاينين على المساحه. يعني مثلا كنقول مثلا راه لقيت واحد ليسبيس واحد لانديفيدو حيت انا لو نو وي لو نومبر دي زانديفيدو
يعني كنقول مثلا هاد ليسبيس هادي راه لقيت 5 ديال لي زانديفيدو في 1 متر كاري، يعني باغ يونيتي دو سورفاس. يعني لونيتي كما غادي تشوفوا في التمرين التطبيقي غادي تكون لو نومبر d'individus NB nombre par unité de surface اللي غناخدوها باغ اكزومبل لو متر كاري. مثلا لقيت باغ اكزومبل 5. بالنسبه لو كريتير numéro 2 c'est la dominance. La dominance, il représente le recouvrement de l'ensemble des individus d'une espèce donnée et il est estimé par la projection verticale de l'appareil végétatif aérien. Donc, c'est le recouvrement de l'ensemble des espèces. كنشوف التوزيع ديال هذوك لي زيسبيس. دونك بالنسبه لي ديفينيسيون ديال هادو راه خصك تكون عارفوهم، وبالنسبه لابليكاسيون راه غادي نشوفوها تو دو سويت. عندنا abondance dominance، بحال قلتي جمعنا abondance et dominance، سي دو كريتير ils sont interdépendants، يعني كل واحد كيأثر في الاخر. Pour cela nous utilisons l'échelle de coefficient d'abondance dominance. اذا عندنا واحد ليشيل حتى واحد العالم سميتو براون بلانكيت حط لنا هاد ليشيل هادي باش نقولوا واش لي زانديفيدو سون abondants ou non. Donc peu d'individus avec un faible recouvrement. ملي كنلقاو واحد بحال هكا كنقولوا c'est un faible recouvrement. Nombre de recouvrement inférieur à 1 sur 20 ou individus dispersés couvrant moins de 5% de la surface. إلا كتلاحظوا هنا هاد لي زانديفيدو اللي لقينا كيشكلوا اقل من 5% من المساحه. الا اعتبرنا هاد المساحه هادي 100% وجمعنا هاد المساحات هادو اللي كاين فيهم هاد لي سبيس هادي لي زانديفيدو ديال هاد لي سبيس غادي نلقاو بلي اقل من 5%. كنقولوا بلي سي لو نيميرو 1. Grande abondance et dominance varie entre 5 et 25%. ملي كيكون التوزيع ما بين 5 et 25% كنقولوا il y a une grande abondance de etc. pour les autres. Que l'abondance dominance entre 25 et 50, entre 50 et 75 ou là supérieur à 75. يعني كنلقاو ان هاد لي سبيس هادي كاينه في اكثر من 75% ديال المساحه ديال هذاك الوسط. دابا غادي نجيو لابليكاسيون. بالنسبه لابليكاسيون غادي نديرو دي كورب وغنديرو بالضبط لا كورب دو فريكونس، ومن هاد لا كورب هادي غادي نحددو لي كاركتيرستيك ديال لو ميليو. Donc, نحسبوا la fréquence. La fréquence, elle reflète le degré de corrélation entre une espèce et son biotope. يعني العلاقة ما بين هذيك l'espèce ou le biotope اللي هو le milieu. On peut la calculer par la formule suivante. La fréquence, elle est égale à petit n sur grand N fois 100. Donc, c'est un pourcentage. Mais quand on dit fois 100, toujours c'est un pourcentage. Donc, le nombre de relevés contenant l'espèce sur le nombre total de relevés effectués. Par exemple, là j'ai l'exemple là اللي شفنا. إلا بغينا نديرو مثلا la fréquence. هنا مثلا لازمنا la fréquence en pourcentage ديال chaque espèce. غنجي مثلا la première espèce باش نحسب l'abondance. قلنا la fréquence pardon, c'est f est égal au nombre de relevés contenant l'espèce sur le nombre total des relevés fois 100. Donc كيفاش غندير؟ غادي نحسب tous les relevés. 1, 2, 3, 10 relevés. Il est égal à 10. وهنا غندير les relevés contenant l'espèce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ديال les relevés على 10 ديال les relevés fois 100. Donc غادي نختزل بلو nombre de relevés. غيبقى ليا 100 sur 1000 sur 100, 1000 sur 10, غتعطيني 100%. يعني لا فريكونس ديال هاد ليسبيس هي 100%، يعني كاينه في tous les relevés. وحده اخرى نشوفوا مثلا هادي 1 2 3 4 5 6 7 8. Donc 8. Donc غندير f est égal à 8 sur 10 fois 100. Donc c'est 800 ولا 80. Donc بالنسبه لهادي c'est 80%. لا فريكونس ديالها هي 80%. لا فريكونس علاش خصني نحسب لا فريكونس؟ حيت غادي تساعدني باش نحدد لانديس دو فريكونس. وإلا حددت لانديس دو فريكونس غادي نحدد لو تيب دابوندونس. دونك عندي هاد ليشيل هادي محطوطه ليك لابوندونس اللي لقينا مازال بالنسبه ليسبيس نيميرو 1 لقينا لابوندونس اللي تيغال ا 100%. دونك لانديس دو فريكونس هو 5. اذا بالنسبه لانديس دو فريكونس عندي من 1 حتى ل 5. دونك لابوندونس كنقولوا الي تري فريكون. في التمرين غنقول لك
déterminer ou la juger l'abondance de l'espèce X, elle est très fréquente, ou cette espèce, on l'appelle une espèce caractéristique du milieu. Mais c'est l'espèce numéro 2, اللي لقينا فيها 80%, حتى هي غادي تكون très fréquente. حيت عندي هنا attention supérieur ou égal, supérieur ou égal, inférieur ou égal. وهنا عندي strictement inférieur وهنا strictement supérieur. يعني إلا لقيتها مثلا 79 راه هي في هذا المجال هذا. Donc l'indice de fréquence il est égal à 4. Donc غادي نقول fréquent, espèce fréquente. Donc ou la abondance fréquente. Donc هنا عندي assez fréquent, c'est 3, indice de fréquence 3. عندي accessoire, indice de fréquence 2. accidentel, indice de fréquence 1. عندي هنا accompagnante, caractéristique. يعني هادوك اللي مميزه للوسط هما كاركتيرستيك، وهذوك اللي قليله كتكون ابوندونت، وهادو فهي قليله جدا في الوسط. دونك من بعد غادي نحسب اولا غادي نصاوب ليستوغرام دي فريكونس. ليستوغرام راه حالو ساهل ما فيهش بزاف. ليستوغرام دو فريكونس est une représentation de la variation de nombre d'espèces. دونك هنا غندير فلاكس فيرتيكال لو نومبر ديسبيس، ها هي en fonction des coefficients de fréquence ou l'indice de fréquence. Donc, l'axe des abscisses rendir le coefficient ou l'indice de fréquence. On peut tracer la courbe de fréquence à partir de l'histogramme de fréquence. Même la courbe de même l'histogramme de fréquence, je peux tracer la courbe de fréquence. La courbe de fréquence, c'est l'analyse. Donc, quand je مثلا les nombres d'espèces اللي عندهم A. إذا شوفوا راه درنا لو كالكول ديال لا فريكونس ودرنا لا ديتيرميناسيون دو لانديس دو فريكونس. كنحسبوا شحال ديال لي زيسبيس اللي عندهم انديس دو فريكونس سي ايغال ا 1. كنلقاو مثلا في هذا ليكزومبل اللي عطاونا في هذه الوثيقه هذه، لقاو واحد ليسبيس اللي عندها انديس دو فريكونس سي ايغال ا 1. كنرسموا هذا المستطيل هذا وكيجيبوا حدا واحد. كيجيو لانديس دو فريكونس 2 كيحسبوا شحال ديال لي زيسبيس عندهم لانديس دو فريكونس ايغال 2. لقاو هنا 3 كيرسموا هذا المستطيل هذا. بالنسبه لهادي 11 ولا 12 3 4 5 هنا هما هنا. من بعد كنجمع هذوك لي ميديان ديال هذوك المستطيلات وكنحصل على لا كورب دو فريكونس. لي كا دو فيغور اللي عندي يا اما اون كورب دو فريكونس بحال هكا اولا بهذا الشكل هذا بحال هكا، يعني عندها واحد لو بيك اولا عندها كنسميوه واحد لو مود. هاد لو بيك، هاد لو بيك بحال الجبل، بحال قمه الجبل كيتسمى ان مود. اذا عندي هادي عندها ان مود، هادي عندها واحد جوج ثلاثه، كنقولوا عندها بليزيور مود. وهادي كنسميوها كورب اوني مودال، يعني عندها اون مود. وهادي كورب مولتي مودال اولا كاين اللي كيسميها بلوري مودال. Donc, après réalisation de la courbe de fréquence, on peut déduire l'homogénéité ou l'hétérogénéité du milieu. علاش كتهمني la courbe de fréquence بها باش غنحدد واش le milieu اولا واش واش le milieu d'étude il est homogène اولا il est hétérogène، واش متجانس اولا غير متجانس. الا عندي la courbe de fréquence unimodale يعني عندها واحد لو مود، c'est la courbe unimodale, la figure 1. لو ميليو اي اوموجين. كنقول بلي لو ميليو الي اوموجين، يعني داك التوزيع ديال هذوك الكائنات الحيه اللي فيه توزيع متجانس. سي لا كورب مانتنون الي مولتي مودال اولا بلوري مودال، ها هي بي مودال يعني جوج، بي بلوري يعني بزاف. لو ميليو اي هيتيروجين، كنقول على هذا الوسط سو ميليو الي هيتيروجين تو سامبلومون. هذا هو اللي مطلوب منك في هذا الباب هذا ديال l'exploitation des résultats des végétaux. من بعد غادي نرجعوا لابليكاسيون، غادي نرجعوا للتمرين التطبيقي. دابا غادي نشوفوا l'exploitation des résultats des animaux. ما كيختلفش بزاف على l'exploitation des résultats ديال les végétaux. Donc l'étude statistique des espèces animales d'un milieu écologique permet d'obtenir les données quantitatives et qualitatives. Leur exploitation permet de déterminer les caractéristiques de la faune de ce milieu. خاصيات لا فون. شفتوا راه كاين لا فون وكاين لا فلور. لا فون هما لي زانيمو وهما اللي كيهمونا حنا. فوالا. دونك بالنسبه لي ريزولطا اللي غادي نلقى كيتشابهوا مع لي ريزولطا ديال لي فيجيتو. دونك عندي لي زانيمو، اسماء ديال الحيوانات، غاستيروبود، انيليد، ارثروبود، سيفالوبود، هيتيروبتير، بواسون، امفيبيان، etc. etc. عندي لي ستاسيون، ستاسيون 1 ستاسيون 2 ستاسيون 3 jusqu'à la station 6. وكنحسب شحال ديال لي زانديفيدو لقيت في كل
espèces. يعني مثلا غنجي لي غاستيروبود، نجي لي بواسون مثلا. لي بواسون في لي ميليو كاملين ما لقيت حتى شي بواسون من غير لو ميليو 3 او لا ستاسيون. لا ستاسيون 3 لقيت فيه 12 بواسون، الاخرين كنحط فيهم صفر. لي زومفيبيان البرمائيات لقيت 25 في لا ستاسيون نيميرو 1، 0 في لا ستاسيون نيميرو 2، 0 في لا ستاسيون نيميرو 3، 22 في لا ستاسيون نيميرو 4، 0 في لا ستاسيون نيميرو 5 و 4 في لا ستاسيون نيميرو 6 اولا لا ديرنيير ستاسيون. من بعد شنو كندير؟ كنحسب لو توتال. ضروري ما نحسب لو توتال باش نلقى لو بورسونتاج. يعني كنحسب لو توتال ديال لي زيسبيس في توت لي ستاسيون. يعني كنجي لغاستيروبود 14 غاستيروبود اللي حسبت في جميع لي ستاسيون، بالنسبه لي زانيليت 6، بالنسبه لي زارثروبود 10 ايتترا ايتترا. من بعد بنفس الطريقه اللي درنا مع لي فيجيتو غادي نحسب لو بورسونتاج او لا فريكونس. لا فريكونس هي le nombre de stations contenant l'espèce sur le nombre total de stations fois 100. دونك مثلا هنا عندي 50%. شنو كتعني 50%؟ كتعني ان النص 50%، النص ديال لي ستاسيون لقيت فيه لي غاستيروبود. وفعلا وحده جوج ثلاثه، عندي 6 ديال لي ستاسيون في النص، يعني 3 ديال لي ستاسيون لقيت فيهم لي غاستيروبود وفي النص ما لقيتهمش. داكشي علاش كنقولوا 50%. 33% يعني الثلث، يعني غادي نلقى جوج ديال لي ستاسيون اللي فيهم لي غاستيروبود، وحده جوج 4 ما فيهمش. فوالا لا ميم شوز. مثلا هنا 50% مازال، يعني النص، ها وحده ها جوج ها ثلاثه، وثلاثه ما فيهمش. دونك راه سي سامبل. بالنسبه لانديس دو فريكونس بنفس الطريقه اللي درنا مع لي فيجيتو، كنحدد لانديس دو فريكونس من 1 2 3 4 et 5. كنحدد لانديس دو فريكونس ديال كل اسبيس، وكنستعمل لو ميم طابلو فين هو فوالا. كنستعمل لو ميم طابلو. الا كانت عندي لا فريكونس انفيريور ا 20 ستريكتومون انفيريور ا 20، يعني 20 راه ما داخلاش، كنقول لانديس دو فريكونس il est égal à 1 و etc pour les autres. شوف هاد المجالات هادو. فوالا. واحد الحاجه اخرى غادي تزاد بالنسبه للحيوانات ما كايناش بالنسبه للنباتات، اللي هي لا دونسيتي. دونك لا دونسيتي سي لابوندونس ou le nombre d'individus de la même espèce animale par unité de surface. بحال اللي شفنا مع لي فيجيتو، غير سميناها في لي فيجيتو لابوندونس، هنا سميناها لا دونسيتي. Donc la densité هي le nombre ديال les individus sur l'unité de surface en mètres carrés. On peut évaluer l'abondance d'un groupe animal par le pourcentage des animaux qui vivent dans un milieu écologique selon le tableau suivant. كنحسب la densité en pourcentage وكنقول واش abondante, واش fréquente, واش très fréquente, واش rare, واش très rare. Voilà, donc elle est la page 24, toujours la page 25. Donc بالنسبه لا page 25 غادي نكمل بالنسبه لي زانيمو. عندي en plus ديال la densité عندي la densité relative. C'est l'abondance relative d'une espèce et le rapport du nombre total des individus de cette espèce sur l'effectif total de peuplement. يعني كنحسب شحال ديال لي زانديفيدو لقيت ديال هاد ليسبيس. الا لقيت مثلا 22 كنقسمها على العدد ديال الحيوانات كاملين اللي لقيت. مثلا نلقى مثلا 1100 مثلا حيوان، وكنضربها مثلا في 100 باش نحصل على ان بورسونتاج. ها هي densité relative، سي لو نومبر d'individus d'une espèce، العدد ديال الكائنات ديال نفس النوع او العدد الافراد ديال نفس النوع fois 100 divisé par effectif total des différentes espèces، المجموع ديال جميع الافراد ديال جميع الكائنات او جميع الانواع. ومن هاد لا دونسيتي ريلاتيف نقدر نحكم على ليسبيس باش نقول واش دومينونت، واش سوب دومينونت، واش ريزيدونت، واش سوب ريزيدونت، على حسب هاد لي زانترفال هادو. الا عندي سوبيريور ا 50 ولا سوبيريور او ايغال ا 50 كنقول الي دومينونت. عندي سوبيريور او ايغال ا 20 et inférieur ou égal à 49, on dit subdominance. Résultat de recensement des oiseaux. Donc, c'est un exemple. Voilà, on a les relevés. On dit les relevés. 1, 2 et 3. On dit les espèces.
ها هما لي زيسبيس. عندي لو نومبر d'aindividus ديال هاد لي زيسبيس، العدد ديال الافراد اللي لقيت في كل غولوفي. غادي نحسب لو نومبر توتال دو لانديفيدو اولا دو ليسبيس نورمالمون، يعني اولا 10 انديفيدو. دونك غنجي لهاد ليسبيس، هادي سيت اون هي مكتوبه هنا اسبيس، غادي نحسب لو نومبر توتال دي انديفيدو. 10 في لو رelevé 1، 30 في لو relevé 2، 2 في لو relevé 3، 10 40 42. دونك لو نومبر توتال هو 42 tout simplement. بالنسبة لا فريكونس، la fréquence قلنا c'est le nombre de relevés contenant l'espèce divisé par le nombre total des relevés fois 100. إذا عندي هنا 3 relevés sur le nombre 3 les relevés total fois 100. donc غادي نحصل على 100%. نجيو مثلا لهادي، هادي عندي un individu 2 individus، donc في total عندي 2 individus. بالنسبة لو calcul de la fréquence عندي le nombre de relevés contenant l'espèce، العدد ديال لي رولوفي اللي فيهم ليسبيس هو جوج، مقسوم على لو نومبر توتال دي رولوفي اللي هو 3 فوا 100. دونك سي est égal à 200 divisé par 3، 200 divisé par 3. دونك 200 مقسوم على 3 اون بورسونتاج. نحسبوها بكالكولاتريس، 200 مقسوم على 3 وكنحطوها. وكندير لا ميم شوز بالنسبة لي زوطر. وكنجي لا densité relative. دونك بالنسبة لا densité relative ها هي densité relative sur le nombre d'individus d'une espèce divisé par le fictif total des espèces grand N fois 100. donc هنا غادي نجي بغيت نحسب لا densité relative، ضروري خصني نحسب لو توتال ها هو لتحت هنا ديال توت لي زيسبيس. يعني غادي نحسب لو توتال ديال لو relevé 1، لو توتال ديال لو relevé 2، لو توتال ديال لو relevé 3، وغنجي هنا لتحت غندير grand N اللي هو لو توتال ديال هادو كاملين بثلاثة، جميع لي زانديفيدو دو ميليو. وكنجي مثلا l'espèce numéro 1 كندير le nombre d'individus de cette espèce اللي هو 42، كندير 42 divisé par هاد le grand N اللي هو المجموع ديال tous les individus اللي لقيت في tous les relevés. دونك كندير هنا grand N وكندير فوا 100 وغتعطيها ليا اون بورسونتاج. هذه هي لا densité relative. وكنكمل بالنسبه ل tous les êtres vivants ديال le milieu. Voilà, ندوزو لا باج سويفونت. إذا هنا عندي ان بيلون ديال ليتود. إذا عندي شيما ريكابيتولاتيف، عندي لا رياليزاسيون دو لا سورتي شنو شفنا فيها، لي دوني كونتيتاتيف، ثم اليوم راه شفنا ليكسبلواتاسيون دي ريزولتا، درنا هيستوغرام كورب دو فريكونس دونسيتي اكسيتيرا. ومن هاد لي دوني هادو غادي نخرجو لي تيب des êtres vivants qui caractérisent le milieu. Alors, on a les types caractéristiques, les types dominants, les facteurs écologiques déterminant leur répartition. Donc, غادي نخلي لكم rendez-vous في la vidéo suivante. غادي نخلي لكم le lien ان شاء الله في la description. وغادي نديرو فيه des exercices. Donc, عندي هنا des exercices d'application اللي منهم غادي نخرجوا لي caractéristiques ديال هاد le milieu. وهنا غادي نشوفوا امثله ديال هذوك التمارين اللي غادي تلقاو في les contrôles. Donc, merci pour votre attention et je vous remercie et à la prochaine, Charles.